الحمد لله الحمد لله الذي جعل الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان وفضل زمانا على زمان كما على مكان وإنسانا على إنسان ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا زد له ولا ند له ولا مثل له ولا مثال له ونشهد أن سجدنا وسندنا وحبيبنا وحبيب ربنا وطبيبنا وطبيب قلوبنا ومولانا محمد محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى اله وسلم تسليما كثيرا كثيرا بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. صدق الله مولانا العظيم. وعن النبي أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما. سكر الله له به طريقا الى الجنه او كما قال النبي عليه الصلاه والسلام ما صلى علي واحده صلى الله عليه عشرا اللهم صل على روح محمد في الارواح وعلي جسد محمد في الاجساد وعلي قبر محمد في القبور وعلي قلب محمد في القلوب